ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. صلى عليك يا شيخنا الحبيب. بارك الله في صوتك. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله صلى عليك. صدق